أنا جاي تحسب حساب معلمي عزمي بيك. لا ما حزرت. ليش يا ولطيوس؟ العرباية جاي لمعلمي أبو النور. معلمك أبو النور أخذ عرباية، طلب عرباية تانية، وكلام أبو النور لا يعلى عليه، هو أول واحد بياخذ. اسمع يا ولطيوس، إن كنت مفكر إنك راح تحرم معلمي من الحطب، معلمي يقدر يجيب حطب ب1000 وسيلة، وهذا الكلام راح تندم عليه. عم تهددوا يا غزال؟ مثل ما تريد احسبها. لك دير بالك، اوعى اوعى يضربك، لك طاووس طول بالك، لك شو بك هون؟ لك ربا، لك لك اوعى. اسع للزعيم، اسع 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 اسع. ما يطلع لك. لا طاووس، خلصنا اولاد، بعدوا عن بعض، خلصنا بالقلة ادب. طاووس دولة. لا هي هي مو حركات رجال، اتركوا عناي، اتركوا له، تعال شوف، تعال. عمي ليش ناديت لي؟ طاووس. اسمع يا طاووس، من هلا ورايح حطب ما عاد بدنا منك، والكلام لأهل حارة الخوخة. من يوم وطالع رح يصل الحطب لبيوتكم واحد واحد. مفهوم كلامي؟ كل مين على شغله يا اخوان. غزال وراي. كرمالك معلم انا بخسر كل الزباين. خلص ما في مشكلة، انا بعوض لك. وينك طاووس؟ هذا غزال لا بقى تعلق معه الا اذا كنت ماسكه، ما حتقدر له الا اذا ماسكه من خناقه. يخرب بيته يا عنائي، مثل السعدان، لك ما عم بعرف امسكه من قرني. وانت دغري دغري بدك تمسكه للبلطه وتلحقه. خلص اتركه، دباره عندي. وشوف شغلك. السلام عليكم. وعليكم السلام. خليكي خليكي حبيبتي، انا بفتح الباب. ايوه ايوه يلا جاية. مين؟ أنا هنائي خالته، هنائي. أهلين ابن أختي، خير إن شاء الله؟ والله إذا بتقولي لها لبوسينة إنه أبوها ناطرة بالمحل. ايوه مشان شو بقى؟ والله هو بده إياها ضروري. على عيني، تكرم عينك. هذا هنائي تقريني بعته ابوكي، قال مشان تروحي لعنده على المكتب. طيب حروح اشوفه وبرجع. ماشي حبيبتي، الله معك. خاطرك. الله معك، سلمي على قدك. الله يسلمك. خير ان شاء الله، ليش واقف هون؟ بوسينة ناطرك، ابوكي ناطرك بالمحل. قالت لي خالتك فريال، روح اسبقني لاحقتك. حاضر. طولتي على ابوكي؟ ايه مو شغلك. السلام عليكم. اهلين يا بنتي. وعليكم ايدك يا ابي. اهلين بنتي، اهلين. الله يرضى عليكي. بدي اياكي تكتبي لي مكتوب لابو جورج، تقولي له فيه اني بدي كبكوبتين خيط ذهب عيار 12 وبدي اياهم بسرعة. وليش المكتوب يا ابي؟ خلينا نبعت طاووس يقول له. ما سمعتي قال رايح على صافيتا مشان يلم خيطان الحرير. بلا يا ابي. طيب. معناتها اليوم بالمساء برجع من المشغل وبكتب لك. لا لا، شو اليوم؟ هلا هلا، لانه بدي ابعث المكتوب على الحكم داريه، بركي بيمشي اليوم. بأمرك. يا ابي، ماني مستحق ما اكتب، يعني اذا بتعطيني مكانك من بعد. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. شرفي، تفضل بالمحل، شرفي، تفضل. يلا. ايه وحق الله تاخر الحكواتي عم لك حاج تتفشخر لك طاووس، نعتلي عضلات على الفاضي. انا عم اتفشخر يا حامد؟ قوم كاسر لشوف، قوم قدام العالم كلها. انا بدي كاسر؟ لك انا شو دخلني بهي الشغلات؟ تعال كاسرني بالحلاقه اذا بدك. ما عم تحكي بدوزن حامد، ما عم تحكي بدوزن، انا بكسرك قدام العالم كلها. مين ما بده يوم يكسر؟ قوم غزال لشوف، قوم فرجيني حالك. لا لا ابوي، انا مو هين ملعبي، انا قاعد اتفرج بس. سعدو كريم، قوموا كسروني انتوا الاثنين سوا، قوموا لشوف. على شو؟ على رجيلي والمشاريب. الله حيو، قوم يلا. الله حيو، الله حيو، الله حيو. يلا يلا يلا. تعال كريم، تعال سيك معه. هات لشوف. سيك. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. قصية. على اساس انتوا العتالة يا رجال شي بالحارة. وشو بيطلع لنا معك اذا فزنا عليك؟ اذا كسرتوني بكره رح اعطيكم حطب ببلاش. يا بني ربك يا حطب. غشيتنا هيك يا طاووس، غشيتنا. عيدك اذا رجال بتكسر عمي يا ابن عيد. خلاص تضرب منك الو. اسمع كربو، خليك انت برا. وينك طاووس؟ منك ربع ليرة ومني فرنكين، وحط لي ايدك لشوف. حط لي فرنكين. اخي سجلها على الدفتر. ما معي دفتر، قوم احلق انت وياه. بطرحك، قوم ما خرج. ما حقدر عليك. هات حجي هات. الله لا يحرمنا يا رب. طاووس، روح اقعد مطرحك. حجي بتكاسر، واللي بيغلب بياخذ اجرة الثاني اليوم. روح اقعد مطرحك قبل ما اجيب لك الزير سالم يقلب خريتك قلب. دور حجي، شرف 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 شرف. مرحبا معلم. اهلين اهلين حجي. مسيكم بالخير يا جماعة. الله يمساك والنبي. ايه سيدي، لوين وصلنا؟ اليمامة بتقول أريد أبي حيا. يا أبو على اليمامة. وليا شباب وحق الله، اليمامة لو عايشة الحز ما تتجوز حدا غيري. اليمامة بتحبني إلي وما رح تتزوج غيري. على شنو تريدها تحبك حبيبي؟ اليمامة تريد أشكال مثلي. اليمامة بدها رجال. شنو قصدك يا وال؟ وال يلعب بطنك. طاووس، علي الحلال بحرمكم انتو اثنين فوت القهوة كل عمركم، عود على رصك. لك شبك انت وياه؟ عم تتخانقوا على وحدة ماتت من 2000 سنة.